خيس ليه شكون جاي. لا ما هو واقع قالك بغا يخدم كاع ما خدموا الرجال اللي بصحتهم. اش بان لك نطلعوا عليه فاش يجي؟ صافي واخا سير. مشات. سير. غادي نولي غير بلا ما تضيع وقتك انا. بغينا حنا هادشي كاع نقراو فرصنا القراية نسعى ولا شي دير الحال ديالك. عندك ال CV. انت راك مقبول معنا في الشركة. مرحبا بك. بحالك اللي بغينا. مرحبا. تفضل. نتوما المرة الجاية ان شاء الله.